عسلامة الناس الكل، إن شاء الله تكونوا في خير. جيتكم اليوم باش نعمل فيديو vite fait. مانيش قاعدة نهبط فيديوهات المدة الأخرى خاطرني عندي خدمة نخدم عليها، نخدم فيها. البنات، جيت باش نحكي معكم شوية، باش نحكي لكم شنو صار لي. يعني نهار résultat نتاع خويا نتاع الباك، نهار 25 juillet، résultat principale. حاسيلو خويا تاع contrôle ما نجحش principale. ان شاء الله ربي ينجحو، توا عدى devoir ات وان شاء الله ربي ينجحو. حاسيلو انا كنت سايق في الدار، انا وامي ونظف في الدار وكل شيء. كنت هابطة دار ماماتي في الدروج، يا اخي زلقت في الدروج نهار هذاك، طحت. حاسيلو في الدروج ايديا وجنبي زرقاء، حاسيلو زرق قعدوا. الحمد لله ما تكسرتش وكل شيء، جاتني باللطف. اما حاب نقول اللي العين حق، بالحق العين حق. عندنا جارتنا لاهية بيا برشا. عاد قلت لكم اللي العين حق. لطف، ان شاء الله ربي يبعد علينا عينين الحساد وكل شيء. كمل النهار هذاك خويا ما نجحش principale وانا طحت، وصاحبة اختي توفيت في الحادثة متاع قمرت هذيك، توفيت صاحبة اختي. حاسيلو نهار لطف وكاو. اما الحمد لله انه مهما صار الواحد لاباس، اما الصحة هي الكل والحمد لله. بالحق العين حق، وربي بعد علينا العباد اللي ما صليش عني بيه، اللي عينهم حرشه، اللي تضرب العبد طول. لطف، الحمد لله جاتني باللطف، توا لاباس خير. اما البلاصة مازالت زرقاء، يدي لهنا مازالت منفخه وجنبي من هنايا. حاسيلو مخي بعينينهم العباد اللي كيف من هكا. حاسيلو توحشتكم يا ناس، توحشتكم الناس الكل. ان شاء الله تنهبط لكم فيديوهات على قريب وكل شيء. غير توا عندي خدمة لاهية بها. ان شاء الله تنهبطوا فيديوهات ونحكيو. ان شاء الله نحب نحل live معاكم، ان شاء الله تتفاعلوا معايا. قلت لكم نحب نحل معكم live نحكيو شويه. ان شاء الله تو نحل على قريب. نحبكم تتفاعلوا معايا، نحبكم تحطوا لي j'aime البنات. يا البنات راكم بالحق مقصرين معايا جملة في ال j'aime ات وفي les abonnés، مقصرين جملة راكم معايا البنات. على ذاك انا بديت معناتها علاش نتردد باش نهبط كل يوم. راني يهديكم رب يعيشكم، حطوا لي j'aime، حطوا لي commentaire، راه والله ما ينقص منكم شيء. راه حطوا لي j'aime تدعموني نتوما، راه تلقاوها عند ربي. راه تعملوا الكل تدعموني، تحطوا لي j'aime، تحطوا لي j'aime، تحطوا لي commentaire حلو، تعملوا لي abonner في الشيء هكا. والله ريتو ما يصير شيء، juste يديك هكا تحطها غاديك هكا، وراه تعمل خير، تعمل خير تلقاو يرجع لك. نحبكم برشا ونقول لكم بسلامه.